السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني الطلبة، طلبة الاقتصاد. اليوم إن شاء الله غنتكلموا على واحد الموضوع مهم جدا بخصوص مادة الاقتصاد. هذا الموضوع هو الانفلاسيون. الانفلاسيون المشكل اللي كتعاني منه مجموعة من الدول، خصوصا الدول النامية. هذا المشكل بالإضافة إلى مشكل آخر اللي هو الشوماج، كتعتبر من أخطر المشاكل اللي كتهدد الاقتصاد ديال الدول. نتعرفوا شنو هي l'Inflation بعدا. Alors qu'est-ce que l'inflation? L'inflation est définie comme une hausse générale, durable et auto-entretenue des prix. يعني هي واحد الارتفاع عام في المستوى ديال الأسعار، عام ومستمر، عنده واحد لو كارactère général و ان كارactère durable. Et auto-entretenu، شنو هي auto-entretenu؟ يعني une hausse entraîne une hausse. يعني par exemple la hausse du pétrole entraîne une hausse des matières de première nécessité par exemple. يعني ارتفاع يؤدي الى ارتفاع. اذا هذه الانفلاسيون اول حاجه تكون عندنا جينيرال عامه، ما يكونش عندي غير ان بيان ان سول بيان نقول عندي الانفلاسيون. نو، الانفلاسيون كتكون عام، الارتفاع، واحد الارتفاع عام في الاسعار، يعني كيمس جميع المواد المصنعه داخل لو تيريتوار، وتكون ديورابل وعندها واحد لو كاركتير ديورابل، يعني تكون مستمره في الزمن. L'inflation donc est générale, elle touche la totalité ou la majeure partie des prix qui augmentent. L'inflation, ça تكون durable, c'est-à-dire la hausse des prix dure dans le temps et n'est pas saisonnière. Exemple, hausse des prix de tomates pendant Ramadan n'est pas une inflation. يعني ملي كترتفع هي المطيشه في رمضان راه ماشي انفلاسيون، هذيك غير ارتفاع بخصوص، يعني السبب ديالو ارتفاع الطلب على مطيشه في رمضان. من بعد l'inflation est auto-entretenue, يعني une hausse entraîne une hausse. Exemple, hausse des prix du pétrole engendre la hausse des prix de transport, ce qui augmente le prix des produits alimentaires. ثاني حاجة غنعرفوها التيب دانفلاسيون، يعني شنو هي الأنواع ديال الانفلاسيون. عندنا لانفلاسيون رومبونت، هي واحد لانفلاسيون كرونيك يعني مزمنة، كي ليفوليسيون ديالها سون ايتال sur une longue durée، يعني كتمتد واحد المده طويله في الزمن، mais dont le taux demeure relativement faible، يعني بواحد لو taux اللي قليل. L'inflation déclarée. L'inflation est déclarée lorsqu'elle tend à devenir permanente، يعني ملي كتولي عندي مستمره. Les consommateurs dans ce cas achètent des biens et des services pour éviter de payer des prix encore plus élevés dans le futur. يعني اللي كونسوماتور كيمشي ياخذوا واحد مواد غذائيه مثلا في واحد الموسم باش يتفادوا انهم يشروها بواحد الثمن غالي في موسم اخر، مثلا في رمضان. يعني قبل من رمضان الناس غيمشيو يشريو مطيشه باغ اكزومبل، كيمشيو يشريو واحد كميه كبيره تفاديا لانهم يشريوها في رمضان بثمن كبير. هذه ديكلاغي. من بعد عندي لانفلاسيون غالومبونت، يعني l'inflation est galopante ou bien ouverte quand elle devient un sujet de préoccupation. يعني ملي كيولي هذا الامر هذا كيهم بزاف السلطات الماليه، يعني كيشكل واحد الهاجس للسلطات الماليه. pour les autorités monétaires, le gouvernement et l'ensemble des agents économiques. يعني كيشكل هاجس للسلطات الماليه والحكومه والensemble des agents économiques، جميع الفاعلين الاقتصاديين. lorsqu'une décision ne semble être en mesure de la valeur de la retenir et sera dite hyperinflation. l'hyperinflation يعني كتصير واحد معدلات خياليه. عاد من بعد منها l'hyperinflation اللي هي une inflation extrêmement élevée échappant à toute contrôle، يعني كتبقاش تتحكم فيها الدوله. elle entraîne en général une forte récession économique، يعني كتأدي واحد الانكماش اقتصادي. Les prix montent si vite que les consommateurs sont persuadés qu'ils continueront à augmenter، يعني كترتفع بواحد المعدلات خياليه. مثلا بحال شنو اللي وقع لألمانيا في نهايه الحرب العالميه الاولى. واحد المواطن الماني مشى لواحد لو كافي، بغى ياخذ اون طاس دو كافي، خلصها بواحد الثمن خلصها ب 5000 مارك الماني، كان المارك الالماني ديك الساعه
من بعد ربع ساعه خلصها، زاد واحد كاس واحد اون دوزيام تاس، خلصوا ب 14000 مارك الماني. يعني كتزايد واحد الوتيره خياليه، يعني من ساعه لساعه كتزايد واحد الوتيره خياليه. من بعد عندي لي كوز دو لانفلاسيون، خصني نعرف شنو الاسباب ديال الانفلاسيون. لا عندنا لانفلاسيون باغ لا دوموند، يعني لانفلاسيون من العرض، بسبب العرض. لا باش تراجم اسمحوا لي، بسبب الطلب، L'inflation est engendrée par une augmentation de la demande. يعني ملي كيرتفع ليا الطلب بواحد الشكل كبير، les entreprises ne disposent pas de capacité de production suffisante pour y répondre. يعني كتولي الطلب كبير، ولكن الشركات ما كتملكش لوفر باش تسد هذاك الطلب، وبالتالي كيولي عندي لانفلاسيون. Donc l'inflation par la monnaie, mais l'inflation par la monnaie, c'est la hausse des prix résultant d'une création de monnaie excessive. يعني الدولة كتبقى تكريف la masse monétaire. L'inflation monétaire provient d'une croissance de la masse monétaire plus importante par rapport à la croissance de la production. يعني شنو هي l'inflation par la monnaie؟ يعني الدولة كتبقى تكري لا موني، ولكن هذيك لا موني كطارد واحد السلع قليله. يعني كاين واحد الفلوس كثيره في يد ديال المستهلكين كطارد سلع قليله، بحال الشيء اللي وقع لزيمبابوي في 2008. يعني بقات كتكري في لا ماس مونيتير حتى ولا 1 دولار امريكي كيساوي واحد 3 تريليون دولار زيمبابوي. يعني وصلت واحد المعدلات خياليه. من بعد عندي لانفلاسيون باغ لي كو، يعني بارتفاع المصاريف. Il s'agit d'une hausse des prix occasionnée par la diffusion des hausses des éléments entrants dans le prix. يعني par exemple les matières premières, les salaires. يعني ملي كيرتفعوا les salaires وكيرتفعوا les matières premières، راه اوتوماتيكمون الثمن ديال واحد السلعه كيرتفع. Ce qui nous rappelle que l'inflation est auto-entretenue. يعني une hausse entraîne une hausse. L'inflation structurelle, selon cette optique, la hausse des prix est provoquée par les structures du système économique. يعني ملي يكون عندي المونوبول باغ اكزومبل الاحتكار، راه كيشكل لي واحد الخطر، يعني كيرتفعوا الاثمنه لان المونوبولور يفيكس لو بري كيل فو، وبهذا غتولي عندي لانفلاسيون. لي كونسيكونس ديال لانفلاسيون، النتائج ديالها عندها دي كونسيكونس نيجاتيف نشوفوها. الى اكخوا لي زينيغاليتي سوسيال، يعني كتزيد من يعني المشاكل الاجتماعيه. يعني مثلا داك اصحاب الاعمال، رجال الاعمال في صالحهم لانفلاسيون. علاش؟ لان كيكريو لي زونتربريز كيربحوا بزاف، وبالتالي كيربحوا بزاف، الوغ كو الموظفين ثمن المواد الغذائيه كيزاد، الوغ كو لي سالير ديالهم كيبقاو ستابل، وبالتالي كيعانيو بزاف من لانفلاسيون. دونك لا بالونس كوميرسيال حتى هي ديفيسيتير. علاش؟ لان لي زامبورطاسيون غيكونوا عندي قل من لي زيكسبورطاسيون، وبالتالي غتولي عندي دائما ديفيسيت في البالونس كوميرسيال. عندنا من بعد لانفلاسيون البيناليز لي باغ، مابقاوش الناس يدخروا بزاف، بالتالي كيتضرب لنا ليبارغن. وليبارغن هو لو سورس، هو لا سورس ديال لانفستيسمون. من بعد il contribue au ralentissement de la croissance économique، يعني كنقص من معدل النمو الاقتصادي. من بعد نشوفوا لي كونسيكونس بوزيتيف، عندها ايجابيات. من بين الايجابيات لي ديت سون بلو فاسيلمون رومبورسابل بويسكيل سون اون ارجون ديبريسي. علاش؟ لان الناس خداو كريدي بواحد العمله اللي عندها قيمه، من بعد طاحت القيمه ديالها. دونك من السهل ان ما يردوا لي كريدي ديالهم، لان تولي عندهم واحد لا سوم دارجون كبيره في اليدين ديالهم، خصوصا الا كان عندي لو تو فيكس. L'inflation pousse donc à l'investissement, d'autant que les perspectives de gains sont réelles et que les dettes sont plus facilement remboursables. يعني اللي الديون ممكن انك تسددها بواحد الشكل سهل الا كان لو تو فيكس، كتقول لي لارجون كثيره في اليد ديال المستثمرين، بالتالي يقدروا يغومبورسيو لي ديت ديالهم. الوغ هذا الشيء كيشجع على الاستثمار، وبالتالي غيخلق فرص شغل، وبالتالي غينقص لنا من الشوماج. اذا دائما راه كاينه واحد العلاقه عكسيه بين الانفلاسيون والشوماج. ملي كيطلع الانفلاسيون راه المعدل ديال الشوماج كينزل، وملي كيطلع ثاني الشوماج الانفلاسيون تتنزل. هذيك غتحينا لا كورب دو فيليبس، ان شاء الله غنشوفها في الفيديوهات الجايين. بهذا غنكونوا سالينا الدرس ديال الانفلاسيون. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا، والى اللقاء ان شاء الله في فرصه قادمه بحول الله.